رئيس جمعية للصحافة والاعلام على المبادرة الطيبة، واشكر السيد ممثل الجامعة عبد المالك السعدي والاخوان ديال l'ANEP، السي قاسم والمجموعة ديالو والتقنيين، دون ان ننسى الاساتذة الدكاترة الكرام وكل الصحفيين ممثلي دوزيم القناة الاولى، كل واحد باسمه وصفته. بالنسبة احنا سعداء بهذا اليوم الذي التقينا فيه معكم من اجل توضيح فكرة هذه النواة الجامعية اللي كاينه ايت قمر. لاحقاش كنا كنسمعوا على حسب بحال ديال الاساتذة الكرام، فيسبوك كاين ما يتكتب، تلغات كاين شي، ولكن دابا حنا سمعنا السيد ممثل الجامعة عن قرب شنو كيدار تما، شنو غنديروا، شنو الفكرة اللي كاينه عند الممثلين ديال التعليم في ايت قمر. حنا سعداء بهذه النواة الجامعية اللي غتخلق، اللي خالقه حاليا ماشي غتخلق، اللي غتلعب دور مهم في التنمية المحلية سواء في ايت قمره ولا بصفة خاصة وبصفه عامة في اقليم الحسيمه. دابا مع الاخوان ديال المجلس عندنا اكراهات كنخدموا، كنا البارح كنخدموا غير شوية، دابا خصنا نضاعفوا الجهود من اجل توفير البنية التحتية، من اجل توفير الوسائل اللوجستيكيه باش نسهلوا المأموريه على التلاميذ والاساتذه اللي غيجيو لعندنا وغنستقبلوا التلاميذ ديالنا بجامعة ايت قمره. وشكرا لكم مجددا وشكرا لكم.